اليوم العشاء من وين؟ من عند البيك. اليوم انا كنت داخل على تطبيق Places عم بتصفح بقائمة الاكل للبيك، وانتبهت انه ضايفين سندويشة جديدة اسمها super shrimps roll. بتوقع انا اول واحد بالامارات بيجرب ال super shrimps roll من البيك. سمي بسم الله ندخل دخلتنا. بدي اقضى مشان استطعم. بتعرفوني انا عاشق للروبيان وروح قلبي هيك قصص. نجرب ال super roll الحراق. اخر لقمة لازم ندللها، نحط لها شوية مايونيز من البيك. البيك اكله بجنن، انا ما بعرف مين الراس المربع اللي ما ممكن يعجبه البيك. رح احطه ضمن قائمة المفضلة عندي بتطبيق Places للمطاعم المفضلة. هلا بنختمها برجر صغيرة مشان المعدة ما تحرق. هذا ال barbecue burger من البيك. شكله الشيطان عم ياكل معي، ما سميت مو. يلا بسم الله ولا آخره. هيك الحمد لله رب العالمين نكون خلصنا عشاء اليوم. ما تقلنا ما نطلع قرية العالمين ناكل اكلات طيبة. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، لا تنسوا الصلاة على الحبيب.